السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي الأعزاء، طلاب مدرسة البيت العتيق الإسلامية، كيف حالكم يا صغار؟ أتمنى أن تكونوا بصحة وسلامة وعافية. لقد اشتقت لكم كثيرا. لقد تحدثنا في الأسبوع الماضي عن وحدة الصوت من مادة العلوم، وقلنا أن الصوت ينشأ عن اهتزاز الأجسام، وأن هناك أوساط مختلفة ينتقل فيها الصوت كالهواء والمواد السائلة والمواد الصلبة، وأن الأصوات تختلف في مصدرها، وأن هناك أصوات رفيعة وأصوات غليظة وأصوات مرتفعة وأصوات منخفضة. أما الآن سنقوم بحل أسئلة الوحدة. هيا حضروا كتبكم وأقلامكم لنحلها سويا. سنفتح الكتاب صفحة 47. السؤال الأول: أضع إشارة صح تحت الصورة التي يصدر عنها صوت مرتفع. لقد قلنا أن الأصوات المرتفعة تنتج عن اهتزازات كبيرة، وأن الأصوات المنخفضة تنتج عن اهتزازات صغيرة. هيا لننظر إلى الصورة الأولى. إنه طفل يصرخ. هل صوت الطفل الذي يصرخ مرتفع أم منخفض؟ أحسنتم، إنه صوت مرتفع. هيا لنضع إشارة صح بهذا الشكل. لننتقل إلى الصورة التالية. إنهما فتاتان يتحدثان. واحدة منهما تتحدث بأذن الأخرى بهدوء. هل هذه الصورة تعبر عن صوت مرتفع أم صوت منخفض؟ أحسنتم، إنه صوت منخفض. إذن لن نضع شيئا أسفل هذه الصورة. لننتقل إلى الصورة الثالثة. ما هذه الصورة؟ إنها صورة قطة. هل تعرفون ماذا يسمى صوت القطة؟ أحسنتم، يسمى صوت القطة مواء. هل صوت القطة مرتفع أم منخفض؟ أحسنتم، إنه صوت منخفض. إذن لن نضع إشارة صح أسفل هذه الصورة. الصورة الرابعة. ما هذا الحيوان؟ أحسنتم، إنه كلب. هل صوت الكلب مرتفع أم منخفض؟ أحسنتم يا صغاري، إنه صوت مرتفع، ونرسم صح بهذه الصورة أسفل الصورة. ماذا يسمى صوت الكلب يا ترى؟ هل تذكرون؟ أحسنتم، إنه يسمى نباح. لننظر الآن إلى الصورة الخامسة. ما هذه الصورة؟ إنها صورة طبل. هل صوت الطبل مرتفع أم منخفض؟ أحسنتم، إنه صوت مرتفع. هيا لنرسم إشارة صح أسفل الصورة. وفي النهاية هذه الآلة يا ترى ماذا تسمى؟ إنها تسمى ناي. هل صوت الناي مرتفع أم منخفض؟ أحسنتم، إنه صوت منخفض. إذن لن نرسم شيء أسفل هذه الصورة. إذن صوت الطفل الذي يصرخ هو مرتفع، صوت الكلب مرتفع، وصوت الطبل مرتفع. نقلب الآن إلى الصفحة 48. السؤال الثاني: أكتب اسم الوسط الذي انتقل خلاله الصوت. هل هو هواء أم صلب أم سائل؟ تحت كل صورة. لننظر إلى الصورة الأولى. لقد تحدثنا أن الصوت ينتقل خلال هذه الأوساط الثلاثة، فالصورة الأولى هي آلة البيانو. كيف انتقل الصوت في آلة البيانو؟ هل انتقل خلال الهواء أو خلال الوسط الصلب أو خلال الوسط السائل؟ أحسنتم، لقد انتقل الصوت في الهواء. لنكتب هنا الهواء ونراعي الكتابة بخط جميل وبالحركات. إذن الهواء. هيا ننتقل إلى الصورة الثانية. إنها مجموعة أسماك. هل الصوت في هذه الصورة انتقل خلال الوسط الصلب أم السائل أم الهواء؟ أحسنتم، إذن هنا انتقل خلال الوسط السائل وهو الماء. فنكتب المواد السائلة الماء. لننتقل إلى الصورة الثالثة. ما هذه الصورة؟ إنه جرس المدرسة. أحسنتم. الآن هل صوت جرس المدرسة انتقل خلال الهواء أم الوسط الصلب أم السائل؟